الخير عليكم الحبابات، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير الشباب البنات كلشي اللي كيزورني، الله يعطيكم الخير. كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير. نتمنى ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، ناشطين وفرحانين وبخميرين. كي دايرين مع الوقت؟ لاباس عليكم بخير. درتو مع البرد والسمره البنات. اليوم عندي ناري على الكانون بارد بدا كيسخن. اليوم عندي بغيت ندير الكنافه، عشقتها انا، بغيت نشاركها معكم. غنديرها مع الجبن، غنصوب الجبن عندي في دابا، ونقاد الكنافه غير بالجبن وبالشيره والسمن والزبده، يعني ما فيهاش شي حاجه مكلفه بزاف، سهله وبسيطه. هذا حليب كامل الدسم ديال البقر، جبت انا عند شي ناس عندهم البقر. يعني ماشي الحليب المبستر، ما خدامش. كنبغيو هذا الحليب هذا اللي باقي بخيرو كي كنقولوا. كنتسناو عليه يبدا يدير ديك الفراره ديك الجلاله، وفي الامكان ديالنا باش نقيسوا الانيه فاش كيطيب وما نتحرقوش. ديك الساعه كنكملوا. بنات دار لينا الحليب، دار لينا القشره، ها هو شفتوها. غادي نزيدو حليب على هاد دانون. عندنا جوج ديال دانون كريمي بلا سكر، طبيعي عادي وبلا سكر. غادي نحاولوا نخفوا شويه الدانون باش ما يتكتل لينا في الطاوه ديالنا. ضروري البنات يكون دانون كريمي ولا قشده. قشده ما هاد دانون قشدي كريمي. انا درت بيرلي، هادو جوج حكاك. نتوما شوفوا ديروا دانون طبيعي، لا كاين دانون طبيعي ديروا، ما كاين ديروا لا عندكم القشده ديروها، المهم اللي في استطاعتكم. نعاود هكا. شوفوا الزبده تبارك الله ديال الحليب تاع البقر. اما الحليب المبستر دابا بدا كتكتل. عندنا جوج معالق ديال الخل، نحركوه بشوي ونخليوه كيتجمع لينا مزيان. هو العافيه مهيله البنات باش يجينا داكشي هو هذاك، بيبقى حتى يولي كيبان لينا داك الماء بدا تيزراق من التحت، بدا تيولي خضر. دابا باقي هو كيتبخ. هانتوما اول ما كيتعزل شفتوه هكا. الجبن ديالنا بدا تيوجد. البنات ما تنساونيش من سبسكرايب ولي لايك والكومونتيرات زوينين، وبارطاجيو البنات مع الجروبات مع صحاباتكم. والبنات اللي دخلوا جداد والشباب اللي دخلوا جداد مرحبا بكم. فعلوا الجرس باش يطلع عندكم كلشي اللي كنزل ان شاء الله. دابا غنبداو نحيدو الجبن ديالنا. هانتوما استعملت انا هاد الصفايه هكا، نزلتو في صفايه اخرى باش مبقاش نلعب بالمعلقه.
على فكره البنات، هاد الماء اللي بقى ديال الحليب راه ما غنرميش، غنعجن لكم به توست، غنوجد لكم به التوست ان شاء الله، نحتفظ به ونوجد لكم به التوست. حتى حاجه ما كترمى من نعمه الله تعالى، سيرتو على الحليب كامل الدسم وباقي بالخير ديالو تبارك الله، علاش غنضيعوه؟ هي الجبينه اللي بغينا ومحتاجين باش نوجدوا الكنافه ديالنا البنات. دابا البنات غادي نجمعوا هاد الجبن ونعصروه من الماء ونضغطوا عليه مزيان ونديروه في الثلاجه يبرد، نديروه في بلاستيك غذائي ونديروه في الثلاجه يبرد. ملي يوجد غادي ندوزو باش نقادو الكنافه ديالنا ان شاء الله. نتلاقاو البنات بعد يبرد لينا الجبن. البنات بعد ما برد لينا الجبن ديالنا، ها هو ها كيفاش كيجي، ها هو هذا هو الجبن. تيقولوا ليهم جبنه حلومه، كيقولوا له العكاوي بالسوريه، المصريين كيقولوا جبنه حلومه. المهم حنا الجبن الجبن كيتصوب من الحليب واليogurt. نبداو على بركه الله. هذه الكنافه ديالنا نقطعوها بحال هكا. الحمد لله البنات، راه الكنافه ولات موجوده، ما بقاش عندنا فيها المشكل ديال نصوبوها نقاتلوا معاها، ولا راه ولات موجوده في المحلات اللي كيبيعوا الحلوى. يعني ما بقاش شي حاجه اللي صعيبه نلقاوها. المهم السيد اللي كنتقدى عنده انا باش المواد باش كنخدم موجوده عنده. كيلو داير 20 درهم. هادي راه بقات عليا من ديك بحال خشخاش اللي كنت صورت اللي عقلتو، بقات عليا، بقات في الفريغو. اليوم كنت باش نخدم بها، علاش لا بقات تضيع، نخدم بها. نستعمل المقص. حاولوا رققوا هذا الكنافه البنات. ونجيب حداكم هنا مبقاش هكا هكا احسن. ياك هكا جات قاصحه، مبغيتش تقطع ليا، هكا احسن. هكا جاتني حسن الحمد لله. تبارك الله غزاله. واخا نقادوها حنا بالقرعه وسميتو ما كتجي غليظه، ما كتجيش بحال هادي رقيقه كالشعره. زوينه هادي الكنافه ديال الشرق، زوينه ما كاينش بحالها. دابا ولاو عندنا سوريين في المغرب، ولاو عندنا مشارقه تيصوبوها، يعني تبارك الله تجي غزاله. هانتوما التقنيه تاعهم هما تبارك الله عليهم، شي حاجه معطيه ليهم. انا كيعجبني نشجع كلشي المطابخ، كل مطبخ نحط منه حاجه. اختاريت من المطبخ السوري هاد الكنافه بالجبن. نكملوا البنات التقطيع. نحاولوا نفكوا
تغليظ باش يسهل عليا القطع ديالو هكا. صافي هادشي اللي هكا الكنافه ديالنا هي هادي. الا كان فيها شي تكتلات البنات شي حاجه بقات مجموعه مع الفريغو، عندي انا كنت في الفريغو انا كنحلها. نتوما الا بقات كانت عندكم فريغو فيها شي حاجه حلوها، ما تخليوهاش هكاك مجموعه. دابا غنجيو نديرو لها الزبيده، نلبسوها كامله بالزبده غندوبوها حيتاش كتبان لي الزبده واخا من قبيله جبداها من الثلاجه قلت زعما باش تطلق، ولكن ما طلقاتش. شوف بلاتي. المهم الا كانت عندكم زبده شويه مرخيه في المطبخ احسن، ولا دوبوها. الا دوبتوها كاع احسن. هكا شدات ليا في الكنافه، شي فيها وشي ما فيها. شفتوها الكنافه حيت بارده كانت في المجمد. الا من الصباح جابتها لك الزبده من الثلاجه زعما باش تذوب ليا البنات. المهم ما ديروش بحال هكا. المهم نتوما ذوبوها، انا غادي باقي نزيد شويه دايب ونديرو باش يرخي ليا ديك الاخرى. البنات درت الزبيده دايبه، راني ميلانجيتها كلها بالزبده ودرت فيها شويه ديال الملون غذائي احمر باش تبدل اللون، عطينا داك اللون الذهبي. هذا هكا تيديروا ليه السوريين، ونبقاو نحركو حتى تشد لينا اللون، ونرجعو معكم باش نكملو. البنات هذا المول ديالنا غادي ندهنوه بالسمن. هذا السمن ندهنو من الجنابات ومن القاع ومن كلشي، نخليو فيه الطبليصه. يدي تصبغوا لي بالملون الغذائي. دابا ها الجبن ديالنا اللي صوبنا تفرشت بحال هكا البنات، نعمرو بالمول. ونعاودو
نغطيوه بحال هكا. يعني كنافه سهله ما صعيباش، في امكانكم كلكم ديروها. وحتى العجين ديال الكنافه راه كي قلت لكم ولا موجود عند الناس كيبيعوا داكشي المواد ديال الحلوى، وفي الاسواق التجاريه الكبرى راه موجود ورخيص ما غاليش. يعني ما غاديش تقولي لا راه ما عنديش العجين ديال الكنافه راه ما نسطتش نصوبها، او ندير شي محاولات فشليه ديال نصوبها كيبينوا بالقرعه هكا. انا ديجا كنت كنصوبها بالقرعه ولكن ما كتصدقليش رقيقه بحال هكا، كتجيني غليظه. يعني ما تجينيش بحال هاد العجين هذا الحقيقي ديالها. نزيدو مازال باقي خاصنا نزيدو. ممكن ديروها في مول كبير وديروها رقيقه. انا راه غير طقيت باش نديرها في هذا المول صغير، درتها غليظه شويه عاليه، حيت كي قلت لك كي تعرفوا دائما انا راه بوحدي ومنو عليا الحلاوه كناكلها، كنعطر ماشي ديما كناكلها، غير مره تكون شي حاجه هكا اللي زوينه كنعود ناكل واحد القطعه صغيره. يعني ان شاء الله ما دير لي والو. استغفر الله تعالى ويسترنا ويستركم. البنات والله ساهله ما فيها لا ثمره لا تعب لا والو. يعني يكون عندك هاد الجبن صوبيه وحطيه على يومين ولا البارح وتلقاه اليوم موجود، ولا دغيا كيبرد دغيا كيوجد دخلتو الثلاجه دغيا بالزربه وجد وما تعطل كاع. هادشي يعني في حدود فين تغديت 20 ساعه تقريبا ولا كان واجد. هانتوما البنات تغطوا بحال هكا الكنافه ديالنا باش تشد. دابا نديرو لها زبيده من الفوق. البنات بعد ما ندخلو هاد الكنافه للفران غنوجدو الشيره او السيرب، وما نعرف كل واحد كيقول له. حنا في المغرب كنعرفو الشيره، كنعرفو القطر اللي هو يحاولوا يضغطوا على البنات باش تكون يعني تجينا شاده فرحه. دابا غنخشى الفران سخون، نديرها في الفران ونتلاقاو باش نوجدو الشيره ديالنا البنات. البنات نبداو على بركه الله بينا الشيره. دابا عندنا نص كاس تاع السكر، كاس العنبه، هذا كاس الماء، كاس العنبه طبعا. عندنا هنايا حامض، نص حامضه هي، وغنردوه يطيب حتى يشد لينا القوام مزيان. وباش غنسقيو الكنافه ديالنا ان شاء الله ملي تخرج من الفران.
نحيدو منو الزريعه اللي طاحت فيه ونتيو يطيب ونتلاقاو مع جدتنا ان شاء الله. البنات ها الكنافه ديالنا، نتمنى انكم تجربوها وتردوا لي خبر في الكومونتير، راها زوينه وشاده في روحها. سقيتها بالشيره، خبيت عليها الشيره، هي كتشرب الشيره ديالها ان شاء الله تبرد، وديك الساعه قطعوها بالطريقه اللي بغيتو وزينوها بالطريقه اللي بغيتو. انا غندير لها غير الفيرميسيل، غنزينها بالفيرميسيل نتوما ممكن تزينوها بكاوكاو مهرمش بالكاع بالبيستاش بالوازيب اللي بغيتو. انا ما عنديش مكسرات في الدار، ندير لها غير هكا بهذه الطريقه. نتمنى انكم تجربوها البنات، وباي باي، كنموت عليكم.